والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. معكم اسلام اشرف في فيديو جديد. وفيديو النهاردة هيكون شرح الترند اللي انت شايفه قدامك ده. لو عايز تعرف تعمله ازاي بطريقة سهلة وبسيطة تابع معايا الفيديو للآخر. بس قبل ما نبدأ أي حاجة طبعا اذكروا الله وصلى على النبي عليه الصلاة والسلام. ولو الفيديو عجبك ما تنساش الكومنت الجميل يشجعني نعمل فيديوهات تانية أكتر وأكتر، ولايك للفيديو طبعا، واشترك في القناة وفعل زر الجرس على الكل عشان أول ما أنزل فيديو جديد يوصلك إشعار إن أنا نزلت فيديو جديد وتخش تتفرج عليه على طول. ولو عايز أي شرح من ده اكتب لي تحت في الكومنتات. وبس كده من غير كلام كتير يلا بينا نخش في الشرح على طول. أول حاجة هنفتح الانستجرام زي ما انتم شايفين كده، وهندخل على الستوري ونضيف الصورة اللي احنا هنكتب عليها الكلام، ونبدأ ان احنا نكتب مع بعض كلمة كلمة. واهم حاجة بعد كل كلمة تعمل حفظ للصورة. تابع معايا الكتابة، خلص الكتابة كلها وارجع لكم تاني. ولو في اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات هرد عليكم على طول. وتابع معايا بقى الشرح. وبكده يا أبطال خلصنا الكتابة على الصور بتاعتنا. هنخرج خالص ونفتح برنامج كات ونضيف الصور بتاعتنا بالترتيب، وأهم حاجة إن احنا نضيفها بالترتيب بقولها لكم تاني اهي. وبعد كده ندوس على كلمة اد اوديو ونضيف الصوت اللي هسيبهولكوا في جروب التليجرام. هتلاقي الصوت بتاع الفيديو ده تحت في جروب التليجرام. وبعد ما تضيف الصوت زي ما انتم شايفين كده بتبدأ إن انت هتمشي معايا واحدة واحدة عشان نظبط الثواني مع بعض. ولو وصلت لحد هنا انزل تحت اعمل لايك بسرعة عشان في الفيديو ده هنعلمك ازاي تعمل طريقة الموشن بلور. وبس كده دي تكون الثواني بتاعت الصور. خدها سكرين او ظبطها على الصور بتاعتك هيطلع معاك الفيديو مظبوط. ولو في اي مشكله اكتب لي تحت في الكومنتات هرد عليكم على طول. تابعوا معايا بقى الشرح، هخلص ثواني وارجع لكم تاني على طول. وبعد ما خلصنا الثواني على الصور زي كده يا ابطال هنبدأ ان احنا ندوس على الفاصل اللي ما بين كل صورة وصورة. هيطلع معانا الافكتات دي كلها. نختار افكت اسمه بلاك فيد هندوس عليه بالشكل ده ونحدد الصور كلها وندوس على علامة الصح. وبعد كده يا شباب هنشوف الفيديو سريعا. لو في اي حاجة عايزين نعدلها بنعدلها، مفيش اي حاجة. تابعوا معايا بقى التركات اللي جاية دي. هنسيب الفيديو وهرجع لكم تاني. واول ما الفيديو يحمل زي كده هندوس على كلمة ضن اللي فوق على اليمين دي هيخرج خالص معانا. وبعد كده ندوس على نيو بروجكت ونضيف الفيديو اللي احنا لسه عاملين له سيف دلوقتي حالا. وبعد ما ضفنا الفيديو تاني زي ما انتم شايفين كده هنضغط على الفيديو. بعد كده هنمشي ايه هديها لكم تاني. هنمشي كده على اليمين هنختار موشن بلور اللي هو اللي قدامكم ده، ونخلي البلور على 100 والبلند تحت على 100، ونختار باكورد ونختار 6 دقايق
وبس كده ندوس على علامة الصح ونستنى تحمل معانا. وكده دي طريقة الموشن بلور اللي بتتعمل في كل الفيديوهات. وبس كده يا ابطال، ده هيكون شرح فيديو النهارده. لو وصلت لحد هنا تبقى انت صديقي الصدوق، وانزل تحت اثبت نفسك بكومنت، وهنزل كومنتك الفيديو اللي جاي. لو في اي حاجه وقفت معاك اكتب لي تحت في الكومنتات. لو عايزين اشرحات من دي تاني اكتب لي تحت في الكومنتات. وما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل الاشعارات الجديده اول باول. والصوت بتاع الفيديو ده هتلاقيه تحت في جروب التليجرام، هتلاقي اللينك في الوصف على طول اول ما تخش هتلاقيه. وما تنساش تعمل لي فولو الانستجرام وتنزل الستوري عندك وتعمل لي منشن انزله عندي في الستوري. وبس كده اول ما بتحمل معانا بندوس على علامه السيف اللي بتبقى فوق على اليمين دي، وكده الفيديو هيحمل معانا. وبس كده ده تكون نتيجه شرح فيديو النهارده، وبشوفكم في فيديو جديد. سلام.